السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. هقدم لحضراتكم النهاردة وصفة ممتازة جدا. الوصفة ديت بتعالج الإمساك، وكمان بتعالج كتير جدا من مشاكل جسم الإنسان. لكن قبل ما نقدم لحضراتكم الوصفة حابين نقول لا يعتد بالوصفة كمرجع طبي، وفي حالة القلق من الوصفة، وبالخصوص لو بنعاني من أمراض مزمنة زي الضغط زي سكر، أو في حالات الحمل، أو مستمرين على دواء معين ومستمرين عليه مدة طويلة، في الحالة دي قد تتعارض تركيبة الدواء مع مكونات الوصفة، يبقى من الأفضل والأرجح استشارة الطبيب. أما بالنسبة للوصفة هنستخدم فيها مكون واحد فقط، وهو نخالة القمح أو الردة. بالنسبة لطريقة عمل الوصفة طريقة بسيطة جدا. هناخد ما هو مقدار ملعقة شاي صغيرة من نخالة القمح، ونبدأ بعد كده نحطه في كوب، وبعد كده نضيف عليه المية. بعد كده نبدأ ناخد الخليط دوت ونغليه على النار لمدة تقريبا 5 دقايق، تكون النار متوسطة. بعد كده نبدأ ان احنا نشيل الخليط من على النار، ونبدأ ان احنا نبدأ نشرب الخليط دوت. حابب اقول لحضراتكم الوصفة ديت ممكن نعملها بطريقتين. اول طريقة ممكن نستخدم معاها قليل من العسل، معلقة صغيرة، وده هيعالج الامساك وتقرحات المعدة. وممكن نستخدم المغلي دوت بدون عسل، وفي الحالة ديت هيفيد في علاج حالات الاسهال المزمن. حابب اقول لحضراتكم ان احنا ممكن نستخدم المغلي دوت كمان في تدليك البشرة، وده هيعمل على تجميل وتنقية البشرة بالكامل من الكلف. حابب اقول لحضراتكم ان مغلي النخالة كمان ممكن يستخدم كمهدئ للسعال او الكحة والزكام الخفيف، او كمان امراض الحميات. حابب اقول لحضراتكم كمان ان استعمال كمادات من نخالة القمح مع الخل ده بيفيد في حالات التواءات المفاصل، وكمان بيفيد في علاج الروماتيزم. فده ممكن نعمله بطريقة سهلة جدا، ان احنا نجيب مقدار كيلو من النخالة، نحطه مع 5 لتر من المية ونغليهم على النار لمدة نص ساعة. وبعد كده نبدأ نضيف الخليط دوت للحمام بتاعنا ونستعمله، إن شاء الله يفيد في علاج حالات الروماتيزم، ونعمل تدليك خفيف أثناء الحمام. لكن حابب أقول لحضراتكم بعض المعلومات السريعة والمفيدة عن نخالة القمح أو الردة، واللي تعتبر لها أهمية عظيمة في الغذاء والدواء على السواء. ده لأن الخبز الأسمر واللي بيكون بيحتوي على النخالة بيعتبر مغذي حقيقي، بل هو الأنفع للإنسان بشكل رائع جدا. لأن الخبز الأبيض الخالي من النخالة بيفتقد لمعظم المواد المغذية من فيتامينات ومعادن. الكالسيوم موجود في النخالة فبيبني العظام، والسيليكون موجود فيها فبيقوي الشعر وبيزيد من لمعانه، واليود بيعدل من عمل الغدة الدرقية، والبوتاسيوم والصوديوم والمغنيسيوم بيكون الأنسجة والعصارات الهاضمة. فشوفوا حضراتكم قد ايه النخالة بتحتوي على كل الحاجات المفيدة ديت، وبالتالي بتعتبر غذاء جيد وممتاز لا غنى عنه للإنسان. عشان نستفيد من نخالة القمح في حال وجودها في الخبز، لازم ان احنا نمضغ الخبز بشكل جيد جدا. وحابب اقول لحضراتكم ان الخبز الجاف بيكون اسهل هضم، عشان كده بيستحسن تحميص الخبز عشان تسهل عملية هضمه. حابب اقول لحضراتكم يا جماعة من السهل جدا الحصول على الفوائد دي كلها من نخالة القمح الثمينة، بان احنا نضيف جرام من مسحوق النخالة الى الطعام. في كل وجبة ناكلها ممكن نضيف جرام من النخالة على الاكلات والوجبات والأطعمة اللي بتوصف بصعوبة الهضم واللي ما بتديش فايدة غذائية كبيرة جدا. الكمية البسيطة ديت لما نضيفها للأكلات بتدي نتائج مفيدة في علاج حالات عسر الهضم والمغص. يمكن للكبار والصغار على السواء تناول الأكل المضاف إليه مقدار جرام من نخالة القمح، وفي الوقت نفسه بتعتبر زي التوابل اللي بتتحط على الطعام، فبالتالي بتدي نكهة للطعام بشكل جدا جميل جدا. وحابب اقول لحضراتكم في النهايه ان ثبت علميا ان تناول خبز القمح مع النخاله اللي هو الخبز البلدي بيقوي الاعصاب والدماغ واجهزه التناسل،
والدم والعظام والأسنان والشعر، وكمان بيعدل من وظيفة الغدة الدرقية، وبينشط العصارات الهضمة، وبيحفظ الجسم من عدة أمراض، وبيديله الحيوية والنشاط. شوفوا قد إيه حضراتكم الكم الهائل من الفوائد اللي ممكن نحصل عليه من نخالة القمح أو الردة، أو من أكل الخبز العادي اللي بناكله. طبعا كل الناس بأي حال من الأحوال الخبز عندنا احنا في مصر شيء أساسي جدا في أكلاتنا اليومية. يعني بنسبة كبيرة الناس بتاكل عندنا في مصر الخبز أو العيش البلدي. شوفوا قد ايه حضراتكم بتستفادوا من العيش البلدي دوت، وقد ايه بيدي لجسمكم كم هائل من الفوائد. وحابب اقول بس في النهايه، يعني لبعض الناس اللي هم قليل الحيله او الفقراء او اللي مش معاهم ان هم يجيبوا اكلات او حاجات معينه عشان يحصلوا على الفوائد، قد ايه ربنا بيدينا الفايده في شيء بسيط جدا في متناول الجميع باذن الله. اتمنى حضراتكم تكونوا استفدتوا من المعلومه. نشكركم على حسن المتابعه. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.